Bonjour mes amis, je m'appelle Ahmed Abdel Fattah, professeur de la langue française. Aujourd'hui, c'est la leçon les articles. السلام عليكم. معاكم مسيو احمد عبد الفتاح مدرس لغه فرنسيه. ان شاء الله النهارده هنشرح درس مهم جدا وهو اسمه ليز ارتيكل. الادوات في اللغه الفرنسيه. الادوات في اللغه الفرنسيه بتنقسم ثلاث اقسام. معانا ثلاث اقسام الادوات في اللغه الفرنسيه. اول قسم اسمه لارتيكل ديفيني، اداه المعرفه. لارتيكل اون ديفيني، اداه النكره. لارتيكل بارتيتيف، اداه التجزئه. طيب الثلاث ادوات دول عندنا في اللغه الفرنسيه. اول حاجه هناخدها النهارده لارتيكل ديفيني، اداه المعرفه. طيب هي ايه اداه المعرفه؟ او يعني ايه، خلينا نتكلم يعني ايه معرفه اصلا. معرفه يعني انت حاجه شيء مش معروف او شيء نكره انت بتضيف له حاجه جديده بتعرفه بيها. زي عندنا في اللغه العربيه بالظبط لما اقول كتاب. كتاب شيء مش معرف، لما اقول الكتاب اضيف عليه اداه المعرفه الالف واللام يبقى الكتاب، يبقى كده عرفته. هي دي المعرفه بالنسبه للغه العربيه عشان نبسطها. طيب في اللغه الفرنسيه بقى عندنا الادوات دي، عندنا ثلاث ادوات في ادوات المعرفه وبنضيف لهم اداه رابعه اللي هي بتتفرع منهم يبقى اربع ادوات. طيب معانا اول اداه وهي اللو اداه معرفه تاتي مع المفرد المذكر مع المفرد المذكر وبتساوي الالف واللام في اللغه العربيه. طيب يعني ايه الكلام ده؟ طب ناخد مثال زي كلمه لو كياغ، الكراسه، لو كياغ، لو فيس الابن، لو ستيلو القلم، لو ليفر الكتابه، لو بير الاب. دي كلها لو ودي اسامي مذكر ضفنا لها لو المعرفه لأداة المعرفة اللغة الفرنسية بقت ال وهي معرفة. طيب دي أول قسم من أقسام أداة المعرفة اللو. معانا القسم الثاني اللي هو لا للمفرد المؤنث، زي معانا كلمة لا سور، لا مير الأخت، الأم، لا مير، لا تابل المنضدة أو الترابيزة، لا تابل، لا تلفزيون، لا بوم الاستيكه او الممحاه والتلفزيون. دي كلها اسماء مؤنث، عشان هي مؤنث ضفنا لها اداه المعرفه المؤنث اللي برضه بتساوي الالف واللام في اللغه العربيه. طيب اسامي مؤنث ضفنا لها لا المؤنث يبقى ايه؟ هي بقت اداه معرفه معرفه في اللغه الفرنسيه مضاف لها لا المؤنث. طيب ثالث حاجه عندنا وهي لو افيك اس. لو افيك اس مع الاس، دي بتيجي للجمع بنوعين. طيب يعني ايه جمع بنوعيه اصلا؟ جمع بنوعيه يعني مفرد مؤنث، يعني جمع مؤنث وجمع مذكر. جمع مؤنث ومذكر بتيجي للاثنين. زي مثلا لما اقول لو كيير باضافه اس، لو فيس الابناء، لو ستيلو الاقلام، لو بير الاباء، لو سور الاخوات، لو مير الامهات. دي كلها باضافه الاس ومع لو افيكاس دي بتبقى جمع للنوعين مذكر او مؤنث. طيب احنا قلنا ان في حاجه رابعه بتتفرع منهم اللي هي لو ابوستروف. لو تفتكروا الحلقه اللي فاتت اللي متابع معانا الحلقه اللي فاتت قلنا اتكلمنا عن الحروف المتحركه، وقلنا اذا التقى حرفين متحركين في جمله او في كلمه واحده وجب حذف الحرف الاول واضافه ابوستروف. زي مثلا لما نقول لو إلاف، لو لاف التلميذ. طيب لو في هنا او وفي هنا او في الاول اجتمعوا مع بعض يبقى وجب حذف الحرف الاول اللي هو اللو بتاع المعرفه سواء كان لو او لا ونضع ابوستروف تبقى لو ليف ابوستروف. تمام كده؟ زي مثلا عندنا كلمه لوم الرجل، لوم ليف، لو ليف التلميذ، ليكول المدرسه، لوتيل الفندق، ليغو البطل. دي كلها اسماء مبدوءه بحروف متحركه في الاول فوجب حذف الحرف الاول ووضع ابوستروف عليها. وزي كلمه طبعا الاتيان الطالبه، دي كلها اسماء مبدوءه بحرف متحرك. طيب هي برضو لا بصرف للنوعين سواء كان للمفرد المؤنث او للمذكر. تمام كده؟ المبدوء بحرف متحرك. يبقى قلنا المعرفه تنقسم اربع اقسام: لو مفرد مذكر، لا مفرد مؤنث، لا أبوستروف، لا افيكاس للجمع بنوعين. دي بالنسبه لادوات المعرفه. معانا الحاجه الثانيه اللي هي لارتيكل اون ديفيني، أداة النكرة. لارتيكل اون ديفيني أداة النكرة. ركزوا معايا جدا في أدوات النكرة لأن أغلب الإكسرسيز
اللي بتيجي للطلبه في الامتحانات دايما او في الكتب، دايما بتيجي عن الادوات النكره والمعرفه والحاجات دي. طيب اداه النكره يعني ايه نكره؟ الاول خلينا نبدا نعرف الحاجه بالعربي الاول ونبدا نتكلم عليها بالفرنساوي. نكره حاجه مش معروفه، انت حاجه نكرتها. يعني مثلا انا قلت لوليف، الو لوليف التلميذ، او قلت لوليفر الكتاب. طيب عايز اقول كتاب، تشيل اللو وتحط الان، ليفر كتاب، بقى حطيت اداه نكره، يبقى انت كده نكرت الحاجه، كتاب، ولد، بنت، حاجه مش معرفه. تمام كده؟ طيب نبدا بقى نشوف ايه اداه النكره دي. اداه النكره في اللغه الفرنسيه بتنقسم ثلاث اقسام، ثلاث اقسام لاداه النكره. طيب اول قسم اللي هو ان والان والدو. الان ايه وظيفته؟ الان هو اداه نكره تاتي مع المفرد المذكر. زي ايه؟ زي كلمه ان ليفر، ان ليفر، ان كرايون، ان كرايون. تمام؟ قلم رصاص، اداه نكره بتاتي مع الايه؟ المفرد المذكر. طيب الان، ان اداه نكره بتاتي مع المؤنث، زي كلمه une fille، une fille، une porte، une fille، une fille يعني بنت، وin porte يعني باب. طيب معلش اقف عند كلمه باب دي، هي باب دي مش بالعربي يعني مذكر؟ طب انا هنا حاططها في المؤنث. بصوا يا جماعه، هو مش شرط ابدا ولا هي قاعده انك عشان تبقى الكلمه في العربي بالمذكر يبقى هي في الفرنساوي مذكر، ده مش شرط ولا هي قاعده، لان اغلب الكلمات هتلاقيها كده، هي مذكر بالعربي بالفرنساوي مؤنث او العكس. تمام كده؟ طيب عندنا قلنا ان اداه النكره ثلاث اقسام. اول قسم الان تاتي مع المفرد المذكر، ان ليفر. اداه المعرفه اداه النكره الثانيه للمؤنث اون في. ثالث حاجه اللي هي دو افيك اس، دي بتاتي للجمع بنوعين، سواء كان بجمع مذكر او مؤنث نكره، جمع مذكر او مؤنث نكره. عادي ممكن نقول دي جارسون الاولاد، او دو ليفر الكتب. دي كلها اداه جمع تاتي مع المذكر والمؤنث بنوعين سواء كان جمع. طيب في عندنا حاجه اسمها غماخ، اللي هي الملاحظات على الاداه النكره دي. ركز جدا جدا معايا في الملاحظات دي. عندنا الملاحظات، ملاحظه في اداه النكره بتحول اداه النكره لدو. تمام؟ زي ما هو موجود عندكم طبعا على الشاشه، تحول لدو. دي في حالتين. اول حاله عندنا لما تبقى الجمله في النفي. يعني ايه الجمله في النفي؟ طب هنجيب مثال عشان الموضوع يتضح اكتر. لما اقول جو ان ليفر، جو ان ليفر، جو انا، وتصريف فيرب افوار طبعا، ان ليفر انا لدي كتاب. طيب لما عايز انفي الجمله دي، انا قلت جو ان ليفر انا لدي كتاب. طيب لو عايز انفيها بقول جو نو با دو ليفر، مش ان ليفر، بحذف الان واحط الدو لانها جمله منفيه. تمام كده؟ طيب المثال عندنا برضو في الملحوظه الثانيه، تحول لدو عندما تاتي مع الصفات. يعني ايه مع الصفات؟ لما اقول جو دو بو ليفر انا عندي كتب جميله، جو دو بو ليفر انا عندي كتب جميله. طيب بحول الدو افيكس لدو العاديه خالص، اللي هي دو، بحول الدو افيكس لدو العاديه خالص وتبقى جو دو بو ليفر انا عندي كتب جميله. يبقى ان قلت الملاحظتين اللي هم على اداه النكره، ان اداه النكره بتحول من الجمله المنفيه لدو، وبتحول في الصفات من ان او دو لدو اللي هي العاديه. تمام كده؟ يبقى عندنا اداه النكره بتنقسم ثلاث اقسام: ان مفرد مذكر، ان مفرد مؤنث، دو للجمع. وقلنا الملاحظتين اللي بتتحول فيهم اداه النكره من الان لدو، او من الان او الان او دو لدو العاديه اللي هي في حاله الجمله المنفيه وفي حاله الصفات. تمام كده؟ عرفنا معاكم ان ادوات المعرفه وادوات النكره والملاحظات عليهم. ان شاء الله كده احنا وصلنا لنهايه حلقتنا النهارده. بس ملحوظه، المره الجايه، الحلقه الجايه ان شاء الله باذن الله، هنعرف اداه التجزئه والفرق بين، نعرف ازاي نفرق بين المذكر، ايه العلامات اللي بتدل على المؤنث، الجمله المؤنث والجمله المذكر، وازاي نفرق بينهم. الحلقه الجايه مهمه جدا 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 عشان تقدر الطالب يحل على الاسئله اللي على الادوات دي بسهوله جدا، ويبدا يفرق بينهم ازاي. احنا عملنا تجميع
بسيطه او تبسيط للحاجات دي، انك ازاي تفرق بينهم. ان شاء الله باذن الله معاكم في الحلقه الجايه هنعرف اداه التجزئه وازاي نفرق بين المذكر والمؤنث. دي كانت نهايه حلقتنا النهارده، ارجو من حضراتكم الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه، ومش تنسى تفعل زر الجرس. السلام عليكم.